في ظرف ربع ساعة إن شاء الله لمينا 700 في ظرف ربع ساعة، 766، ومازالوا ما التحقوش التجار في ظرف ربع ساعة إن شاء الله، ومازال إن شاء الله نداء للتجار باش يزيدوا يلتحقوا.